سلام سلام. خمين لكم بيتساب نحنا دخوم أنا سلامية እግዚአብሔር ይመስገን هم سلام نخو دما سلام تخولو مع التسفية لما عندي حصرت بلتن متن زلت أزيا مهاريتن بزي بتلبس خاص أخو أنا أزيا التقدسنة تمرتيا لأخم دمو تتأقمكم يايلة حيدوركم مزيا حدا جزي بهوتنا أو زندوليو وي أو اللي أنا يخونتات أو زخونة قد دايقت منايو جين دمو إحنا ينستوعلي أي እግዚአብሔር እውን ኸምዩ እግዚአብሔር ኣምላኽ ብዝኾነ ጉዳይ ከምህረና ትብል ተሎ ዝኾነ ነገር ይገብር ግን እሕና ኣይነስተውዕለ ዝኾነ ነገር ክህበና ተሎ ኣይነስተውዕለ ብስሕተት ተለና ደሞ እግዚአብሔር ክምልሰና ብዙሕ ግዜ ይፅዕር እዩ ግን ደሞ እሕና ኣይነስተውዕለ ኣነ ዝገጥመና ዝኾነ ይኹን ኣብዚ ዘለኽዎ ዝኾነ ኩነታት ከምዚ ዓይነት ገጥመኒ እና ኣብዚ ኸድኽዎሲ ኣብዚ ኸድኽዎ ዝኾነ ነገራት دلدولي أو أمري زلوسي يقدمني يفلتي عشعتو سلالة استوعلو دي ولا ندعي أنا لو ما عنت بتعم دسلتول أرستحي زلوخ مزيانهم بتعم دم تقيماتنا لاهم دم تقمكم يا أنا سبسكرايب لايك هيترسو سنة يطانحي تخنوهم نزدو لخايو نمركاب عقلي كله كألو هو ياتل عقلي مالت كتصوعا قلال ግን ድማ ኣብ ውሽጥኻ ብዙሕ ፍረታት ኣብ ውሽጣ ብዙሕ ፍረታት ዝሓዘት ሩፍታ ናይ ህይወት እያ عقل ስቕታት ጽምዋ ትሕትና ልቦና ክእለት ተስፋ ወዘተ ጠቕሊላ ዝሓዘት ናይ መንገዲ ዓወት ትወስድ ስረት ናይ ህይወት እያ عقلي مالت لبنا أيو عقلي مالت تعجستيو عقلي مالت صوارنتيو عقلي مالت صموا أيو عقلي بلكع كم زي دفر كوتاليتي إتا عقلي لكع كم تا زي تدفر كوتاليتي إيا إتاليتي قس إلى توجه تسفى إتا عقلي سبب ما كاب جزينا بره يوز زرعي سلازي نتا صباح تبرق صحي بعقل بتعجست نصبيا هيوت بزي تسفى مقرات يبلان تسفى بزي هلكا وصعي يبلكان تسفى تزي هلكا وصعي يبلكان سلا هيوت كندي زمررت سلازي هيوت كندي زمررت تمرر تسفى كتقرص يبلكان مغنياتو تسفى حيل مسارات هيوتيا عب تسفى عقلالو عب عقلي صموالو عب صموا رفتالو مودعتا زي ولو يلن نقولو جزي علوو عبتي زمدبلو جزي دما سناي كخون እዩ ዕላማ ማለት መንገዲ ሓጎስ መላለይ ጉዕዞኻ ማለት እዩ ኣብ ዕላማ ሓደ ክትፈልጦ ዘለካ ዓብይ ነገር ኣሎ ኣብ ዕላማ ኣብቲ ፈለማ ግዜ ኣዝዩ ከቢድን ክሳብ ዝሓሰብካዮ ክተቋርጾ ትኽእል ኩነታ ክሳብ ትበጽሕ እዩ ዝገብረካ እዚ ማለት ከዓ ኩሉ ግዜ ሓይልኻ ብመጀመርታ ኢኻ ትርእዮ ማለት እዩ ሓደ እግርኻ ምስ ሰጎምካ ነቲ ሓንቲ እግርኻ ክትሰጉም ክትስሕባ ክቓለካ እዩ ዕላማኻ ኣብ ተግብሮ ኣብ ትውዕለሉ ግዜ እታ ናይ መጀመርታ ወደ ደማ ሰረት ናይ ግዜ እያ ነቲ ዝሓዝካዮ ወይ ዝጀመርካዮ ካብ ክፋል ዕላማኻ ብቁሩብ ኣብ ትግባር ኣውዕሎ በቃ ተንቀሳቀስ እሞ ከይበዝሐካ ፈልም ፍጹም ግን ኣንፈትካ ከይጥፈአካ ኣብ ምስራሕኻ ወይ ምትግባርካ ኣይተቋርጽ
عقلي كبر بزي عقلي عبت بصحو كم زي بالخا أستوعب بس إنك عقلي زي مقبر زي بس إنك عقلي زي مكبر بزو حساب أيو زقدا أب علامة سقمتي أب وساد لانجا أيتخن أب علامة سقمتي أب موساد لانجا أيتخن نتي زحسبك يا من جديد لخا سقمت وساد نكاي تجاجا أيتفرح عم مفرح كي ترف دقا كام مفتان كي ترف دقا فرح مغنياتو أب جيجان فتنان حدا أبي عوات ويدما بزح فلتات ألو بدل خاين مركاب عقلي واشتخا مأكاب سلام فقرن كله ودساب يخون فتعمل كاب دسلالتني أزيا أف بتالي أمزل نجركم أو خاص ساعتنا هو زدليعة كل جزء عقلها قداسيو جن حدا جزء له زخانة نجر تجبر تسقم وما جندما زخانة عن كفات كما سكت له أي قال أنا برقت فوتاتي أنا قفي زاوير مسكن كاو زحص هو اللي دحر يولي بزخانة جدا كهلك خالي بتلتدلي نجر من الوقت الخانة نجر كقط مكخالي جندما بتسفى مقعز مالتي نازي أتمثل نيرة بحق سخمتو ما هيرخم لا تكون تسفى يكبر لمي بزح ما مهران بزحت زمهروا الله وجن زسمع يلي كل جزية أفتي تصرفي وي أفتي سؤال خايم بي أفتي ناي تفكرني ناي تمرت لحنا لأمرنا زتأكلنا جرس عيني بلي مالتينا كرات حواتي مستوعل نخد مالتيو بتالي عقلي بتحمي يا خبات بتحمي مراريا أنا حر زي بزح نجر قط ما نم لكن نجر بتعمي ده تاخي وقليلة بتعمي بالمجن تاخي ترفلو تاخي تايني وترفسكي إلى بقى سوقي بتعمي يا فتانة عقلي اللي كنت تصوع عيان بي بس ما كسب بقى موتلت منه اللي ساعتها له بس إنكي مرر ماتي جن عقلي همزي تصوع وي هم تلت النجر يا خونتي عقلي بصحات نجرات له بحقي إنه تخكلني عقلي عدلنا مجزاهر أملاخ عقلي كن جبرته خوينا جزاهر أملاخ صقلتنا نجر ماتي كل جزية بتاو زاهر أملاخ زوكل تعوات أي متقرشوا مالتي بتلم الكحب جزاهر أملاخ يمكحي وماتي إنها كورات حواتي زي تمثل نيرة از كساحة زل صنحكم كابل بيزا مسكن لايك سبسكرايب أي ترسعوا سللت قوري دما أزي كابل بيزا مسكن باقي بالتالي أوسدت لنا يمرنا يدخمنا يخافنا أيوه ما وصينا أو دق وصينا فيلين ولولو خيدنا الحدث لين نقرألو بقى هذا زي همزي سدس قدام وسيل الرئين قدام بيت እግዚአብሔር ኳ ተኾነ ናይና ግን